السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرثية في ابن ابن عمي عبد العزيز بن غيهب الغيهب رحمه الله، الذي وافته المنية مساء الجمعة 17 من ربيع الآخر لعام 44 و400 وألف الهجرة. حقا أقول وواثق من مذهبي، عبد العزيز كشمعة في الغيهب، يا قدوة في الخير يا شمسا لها بعد الأفول إضاءة كالكوكب. لله أنت رجاحة ووضاءة ومكانة، يا ناهجا نهج النبي، يا سالكا دربا مهابا موجلا، هل من ملاذ دونه أو مهرب؟ سر نحن خلفك لا اختلاف لحالنا، إلا بأنك سابق للمشرب. إني أقول لحاله ولنفعه طبقا كما قال الحسين التغلبي، كالسيل بعد رحيله يأتي له نفع، ألا فاعجب معي في المكسب. يا رب فارحمه وعوض أهله منك الشفاعة في الزمان الأصعب.